مرحبا بكم متابعينا الكرام إلى هذا الفيديو الجديد. إذا تحديثات رائعة من قبل النماذج الرقمية العالمية وتشير إلى سلسلة من الاضطرابات الجوية نحو الجزائر بداية من يوم الأحد 25 سبتمبر 2022 وإلى غاية نهاية الشهر، مما يعني المزيد من الأجواء الباردة والمزيد من الأمطار الغزيرة نحو كافة الولايات الشمالية وحتى الداخلية للبلاد ومناطق شمال الصحراء. ومبدئيا ستكون الولايات الشمالية والداخلية الوسطى والقرب منها الشرقية للبلاد أكبر المستفيدين من هذه السلسلة من الاضطرابات الجوية من حيث كمية الأمطار، وبدرجة أقل بقية الولايات. وسنسجل أيضا انخفاضا كبيرا وحادا في معدل درجات الحرارة بكافة الولايات الشمالية للبلاد منتصف الأسبوع المقبل خصوصا، وهذا راجع إلى اندفاع كتلة هوائية شديدة البرودة نحو حوض المتوسط. وسنوافيكم بتفاصيل أدق خلال قادم الساعات. هذا كله ويبقى العلم لله وحده.